يا أعزائي لا تنسون موتاكم ولو بقرصة خبز. بس حادثة صغيرة أقولها وأرجع للزهرة، بس حادثة صغيرة أقولها وأرجع للزهرة. ليلة الجمعة لا تنسى، والله لو هيك شكليته، قطعة حلوى صغيرة اعطيها ولا تنسى موتاك. واحد مات له قريب، شخص مات له قريب، هذا الشخص فقير كلش، يقول بعالم الرؤيا اجى هذا قريبي، ما ادري ابنه اخوه، ما اريد اقول لان ناسي يعني. اجى بعالم الرؤيا قال له ليش ما تثوب لي، ليش ما تدز لي ثواب؟ قال له يا اخوي شو اثوب لك، انا يلا اريد اشبع بطون اولادي ما لاحق، شو اسوي لك، ما اقدر. اخوان يقول قال لي اجلكم الله عندك زبالة تذبها بالشارع؟ قلت له ايه عندي زبالة. قال له من تذب الزبالة بالشارع؟ قول يا رب اذا اكو بالزباله فشي ياكل تاكل الحيوانات بثواب الميت. الله الله، ارجوكم يا اعزائي، ابويا وابوك وامي وامك واخوك واختك وزوجتك، شوف منو اللي الان التراب يحتضنهم، خصوصا ليالي الجمع، عينهم علي وعليك عزيزي، لا تنساهم بسورة فاتحة، بدعاء، بزيارة.